كونوا من يعطي النور لمن حولكم وإن كانت خفاياكم متعبة فثواب العطاء يخبئ لك فرجا من حيث لا تحتسب. السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا كل سنه وانتم طيبين، وهفضل اقولها لكم من هنا بعد العيد ان شاء الله. انا بصراحه ما كنتش هصور الروتين ده، قلت اما اصوره كده، بس كنت بدات فيه يعني لسه في الاول كده، وقلت يلا يلا بقى عادي بقى نصور بقى، عشان لو في معلومه ولا حاجه تاخدوها تكتسبوها من الفيديو. اتمنى الفيديو يعجبكم، لو عجبكم ما تنسوش من اللايك وشير وسبسكرايب للقناه، وما تنسوش في دعوة حلوة معاكم في رمضان، لعل وعسى أي واحدة فيكم دعوتها تبقى مستجابة، وربنا يستجاب منا ومنكم يا رب العالمين. أول حاجة هنا أنا كان معايا نص كوباية سكر بكرملها. آه طبعا احنا عارفين السكر بيتكرمل ازاي، تبقى النار بتاعتها يعني لا عالية ولا هادية، يعني نارها بتاعتها وسط كده، ونكرمل كوباية السكر او نص كوباية على حسب ما انت محتاجة. طيب هتعملي ايه بالسكر اللي انت بتكرملي ده؟ انا هعمل عصير الدوم. عصير الدوم ده بصراحة اول مرة اعمله، بس حاجة كده خيال، حلو جدا. اول مرة اجربه، اول مرة اعمل طريقته، اول مرة اساسا اعرف ان في عصير دوم. عرفت ان له فوائد كتير حلوة جدا جدا. اتمنى ان انتوا تجيبوه وتجربوه. مفيد لمرضى السكر، ومفيد طبعا مرضى السكر ما يحطوش فيه سكر كتير، يعني ده طريقة. في طريقة تانية اللي انت تنقعيه عصير الدوم من غير ما تحطي فيه السكر، كل كمية السكر دي لمرضى السكر. مفيد لارتفاع ضغط الدم، مفيد للجهاز الهضمي، مفيد لحاجات كتير جدا جدا. شايفين هنا بعد ما كرمزلت السكر واخد اللون الذهبي، انا مش عايزاه يبقى غامق عشان بس ما يمررش العصير معايا. معايا بقى كوباية عصير، كوباية من الدوم المجروش. في دوم بيتباع بودر او مجروش زي ده كده، الموجود عندك اتعاملي معاه بنفس الطريقة. تمام. هقلبهم كده مع بعض دقيقتين تلاتة كده، بس مجرد بس ما الدوم اللي انا منزلاه على السكر المكرمل يشرب من السكر وياخد كده ايه، كرملة مع السكر. في نفس ذات الوقت انا مولعه على ميه سخنه. هتكرملي سكر يبقى تنزلي بميه سخنه فوق السكر المتكرمل عندك. طيب لو انا نزلت بميه عاديه من الحنفيه، الميه بتبقى سقعانه، وهتنزلي عليه وهتنزلي على السكر المكرمل، هيجمل معاكي، هيقفش كده ومش هتعرفي تفكيه بسهوله. انما الميه السخنه بتساعدك ان انتي يعني ما يغيبش معاك، وانت بتنزليه برضه تخافي على ايدك، لان انا اتلسعت منه بصراحه، يعني كان سخن جدا ولسعني في ايدي. هسيبه بقى يغلي كده مع بعض 5 دقايق، واطفي عليه واسيبه بقى 3 4 ساعات لغاية ما العصير بتاعنا او الدوم بتاعنا يدوب خالص معانا. طيب ينفع اضربه دلوقتي على طول في قلب الخلاط؟ لا، هيبوظ لك الخلاط، لان الدوم بيبقى فيه قطعة كده جامدة، فما بتبقى عايز بس ان هو يدوب الاول. شايفين وصل ازاي؟ وشايفين لونه جميل ازاي؟ هنا بقى بعد 3 4 ساعات آه هضربه في الخلاط، هنزل كل ده مع بعض في الخلاط وهضربه في الخلاط. طيب ينفع اصفي على كده؟ هو الاحسن ان انت تضربيه في الخلاط، تاخدي الخلاصه بتاعه الدوم. طيب في طريقتين، ممكن تحط عليه حليب او لبن. الحليب اللي هو اللبن احنا بنقول عليه هنا في مصر لبن، وممكن تسيبيه كده زي ما هو كده من غير اي اضافات. طيب ده ريحته ايه؟ انا بصراحه اولادي رايحه جايه تقول لي انا شامه آه ريحة بطاطا، انت بتعملي بطاطا مكرملة؟ طب انت بتعملي ايه؟ يعني في الراحة والجاية تفضل تقولي انت بتعملي ايه، انت بتعملي بطاطا؟ طب انت بتعملي ايه؟ هنا بقى انا كنت قسمت العصير، جزء حطيت عليه لبن، والجزء التاني سبته سادة كده من غير لبن. بصراحة ده له طعم وده له طعم، والاتنين احلى من بعض، جميل جدا وبيروي كده، تحس كده حاجة كده بتنزل تغسلك من جوه. ادي كده العصير عملناه وخلصناه، وسيبناه بقى في التلاجة يسقع الوقت بعد الفطار ان شاء الله. وفي الاثناء ده برضو كنت عملت زبادي، وكنت عملت خشاف. ده روتيننا بقى في رمضان، بيبقى رمضان بيبقى الخير كله، وبتبقى وقفتنا كلها في قلب المطبخ. فربنا يا رب يجعله بثوابنا وحسنات لينا، واجر بناخد اجر عليه، لان احنا بنعمل افطار صايم. الوقت بقى خلاص انا جهزت العصير، الوقت هجهز الحلو. هنعمل ايه الحلو؟ هعمل صينية مكرونة باللبن. انا كنت هنا سلقت المكرونة. انا كنت طبعا بعمل العصير وسايبه المكرونه على النار التانية، سايباها تتسلق خالص براحتها وسايباها خالص. الوقت بقى هاخدها، نزلت عليها بشويه لبن، وهاخدها واروح على الخلاط بتاعنا. الخلاط يعني بصراحه يعني اشتكى مني في اليوم ده، قال لي ارحميني بقى انا ما عادش عايزه اشتغل.
خلاص هنا نزلت بالمكرونة، هحط كده 3 4 معالق جوز او على حسب ما انت عايزة. مش عايزة تحطي جوز خلاص مش مشكلة. هزودها برضو كبشتين كده من اللبن، لان انا حسيت ان هو هيبقى تقيل على الخلاط ومش هيدور في ساعتها. طيب بعد كده هنزل بالنشا. النشا هنزل ب3 4 معالق من النشا كده. يعني شوفي انا بصراحة يعني انا حطيت 4 معالق او 5 مش فاكرة بصراحة، يعني انا عملتها كده بالبركة. والسكر هكذا برضو. هو ده انا حطيت 5 معالق سكر، وكانت جاية ما كانتش، كانت ناقصة سكر، بس بالنسبة لنا كانت حلوة. ونط شوية فانيليا. انا كنت هحط حبة وجيت ابص لقيت لسه حبة، قلت لسه هرجعكم يلا ما احطكم كمان بالمرة. جبت بقى الخلاط بتاعي وبدأت اضرب كل الميكس ده مع بعض، المكرونة مع اللبن مع الجوز الهند مع النشا مع الفانيليا. عندك حتة قشطة حط حتة قشطة واضربي كل ده مع بعض، اضربي ما ترحميش. شايفين هنا القوام بتاعنا بقى سميك ازاي؟ وهاخد كل ده وهروح على البوتاجاز تاني وارفعها على النار وافضل اقلب بقى. طيب لو سبتها يا شاطر هتكلكع منك، احنا مش عايزينها تكلكع، احنا حاطين فيها نشا، اوعي تنسي تحط نشا. نشا فيها يبقى ايدك فيها على طول. شايفين هنا الصينيه حطيتها في قلب صينيه مدهونه سمنه بلدي، وسبتها لغايه ما تبرد تمام، وبعد ما بردت دهنتها، دهنت الوش بتاعها سمنه ودخلتها الفرن. هنا بقى هبتدي بقى احضر الزبادي بتاعت السحور. هو انت كل روتين هتطلعي تزهقينا بالزبادي بتاعك؟ اصبري عليا بس يا ست فتكات بس. ما هو الزبادي ده لزوم السحور، وده روتيننا، فبيبقى يوم شقة من الاول للاخر. والزبادي نزلتها لكم كتير، فربنا يعيننا. طيب ما تريحي دماغك واشتري زبادي من بره. طيب انا هشتري زبادي، الزبدية قد كده اهو ب5 جنيه. طيب ما انا اما اجيب 5 كوبايات زبادي يبقى 25 جنيه. طب ما ب25 جنيه اجيب بهم لبن وهيملوا لي البيت زبادي، هقعد بهم يومين 3 على حسب بقى. لا انا عامله حاجتي بايدي. خلاص خلصنا الزبادي، هسيبها بقى على جنب تجمد بقى براحتها. هبتدي بقى بالفطار بتاعنا. يبقى انا عملت الحلو وعملت العصير وعملت الخشاف وعملت الزبادي وسبت كل ده. وهبتدي بقى ايه؟ هنعمل حضر الفطار بتاعنا. طيب هتعمل الفطار ايه؟ هحضر الفراخ بتاعتنا. هعمل صينية بطاطس بالفراخ، انما ايه؟ لوز اللوز. انا الفراخ بحب اغليها واكب ميتها الصراحه، يعني في ناس بتحب تشوحها على طول وتاخد الريم بتاعها اللي يطلع وتقشط الريم بتاعها. لا انا احب الفراخ بالذات لازم اغليها واكب ميتها عن اللحمه. هنا خلاص شوحت الفرخه، هبتدي بقى البطاطس، احضر صينيه البطاطس على ما الفرخه تاخد نص سوا. الفرخه انا هنا عاملاها نص سوا عشان انا عايزه الشوربه بتاعتها الصراحه، يعني رمضان شوربه. معايا هنا بقى جبت صينية كبيرة كده شوية عن الصينية اللي انا بطبخ فيها. نزلت فيها ببصلتين مبشورين. انا البصل بتاع البطاطس بحب ابشره. عايزة تخرطيها عايزة تقطعها حلقات براحتك. نزلت عليها بالبهارات بتاعتي، ملح فلفل كمون شطة، آه ورق لورا، وكمان زعتر، وكل ده قلبته حلو مع بعض، والملح ورشة سكر. كل ده قلبته مع بعض كده مع البصلة. بصوا، عارفين انت لما بتعملي المرتة او المرتة؟ انا بعمل مرتة. صينية البطاطس بتاعتي بتبقى حلوة بالمرتة. هنزل بقى عليها كده بقرنين فلفل، وهقلبهم مع بعض كده، بس مجرد بس ما الفلفل بس يطلع الريحة بتاعته هنزل عليها بالفراخ. ابتدي كده انشل الفراخ بتاعتي من قلب الشوربة وانزلها بصلصة البصلة بتاعتي، تديلها كده طعم شوية. طيب الفراخ كده ما استوتش؟ لا هتبقى لسه استوت لان انا طبخاها نص سوا. الشوربة بقى عايزة بقى تعملها بقى بلسان عصفور اعمليها، عايزة تسيبها انا سبتها تكمل بصراحة سوا مع نفسها. وبدأت تاخد منها الفراخ وعملتها كده زي ما انتوا شايفين. هنزل بقى بعد كده ب3 4 كبشات من الشوربة بتاعتي اللي انا عاملاها بتاعت الفراخ. وبعد كده في ناس بتحط مع الشوربه طماطم، انا بصراحه ما بحطش طماطم. احنا بنشرب شوربه، هو احنا بنشرب صلصه؟ حاجه بصلصه او حاجه مسبكه عشان نحط فيها طماطم؟ دي شوربه، شوربه تبقى بيضه مش حمرا. الناس اللي بتحط طماطم في قلب الشوربه بصراحه مش عارفه، يعني ما اعرفش، ما حبتهاش بصراحه.
تمام. هنا هستنى بس تاخد بس غلوة كده مع البصلة والشوربة بتاعتنا الفراخ، وهنزل بالبطاطس. بعد كده هنزل بصلصة الطماطم اللي انا ضرباها. في طريقتين لصلصة الطماطم، انا بصراحة بحب اديها غلوة كده، بس المرة دي قلنا احنا في الصيام، مش عايزاها تبقى حامية قوي، لان لما بسلقها بتبقى حمرا كده وتبقى طعمها جميل جدا، فانا مش عايزة بكده بصراحة. في هنا حاجة انا بحب اعملها، الرز. بحب احمر الشعرية واحط عليها الرز، واقلبهم تقليبتين تلاتة، واطفي عليها لوقت المغرب. طيب لو وجع القلب ده يعني حاجة بتعدي من السكة، يدوب قبل المغرب بربع ساعة او نص ساعة، اقوم مسخنة المية وحطها في الرز واسيبه يستوى. طيب الرز كده ما بيبص او كده؟ لا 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 خالص. انا كل ده كنت مخلصه، وكان لسه بدري على المغرب. هو بصوا ما شاء الله اليوم ده كان ما شاء الله اللهم بارك، كان مبروك معايا جدا. يعني قبل كده ما كنت بصور كنت ببقى تعبانه في المواعين وفي التصوير وفي الحاجه يعني للاخر. هنا كنت عامله تمر بلبن، وصينيه البطاطس اللي شايفين وجمالها، ودي صينيه المكرونه، والرز بقى والشوربة. يعني انا كنت بطلع في الاطباق والاولاد بياخدوا مني وتفضلوا معانا. في نهاية الفيديو ما تنسوش من لايك وشير وسبسكرايب للقناة، واتركوا في حفظ الله.